بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما وقف کی حالت میں قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا وقف کی حالت میں وأمنا وقف کے بغیر وأمنا مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وقف کے ساتھ مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود وقف والركع السجود. آدھا آیت تھوڑا اور بھی پڑھ لیتے ہیں تاکہ صفحہ پورا ہو جائے. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا بَلَدًا آمنا وارزق أهله من الثمرات. چلو دوستو روانگی سے سیکھتے ہیں، پڑھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا بَلَدًا آمِنًا وارزق أهله من الثمرات. آج کا سبق ختم ہوا. دوبارہ پڑھنا نہ بھولیے. ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ویڈیو کو لائک اور یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. اللہ حافظ.